في؟ شو بكي؟ كنت بالتحقيق هلا. ضروري نعرف مين عملها، لأنه هالمرة ما رح نتجاوز بالسر، بوعدك. كل ما اشوفك بحس حالي بدي بوسك، بدي اغمرك، بدي اقول لك قد ايه بحبك. وسام عنده خبر بهذا الموضوع؟ أنا ولا مرة قلت له. خليكي قوية، شو ما كانت ردة الفعل. آخر الليل في عندك شيء؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.